واه راني جاية. هذيك البرقوق 4.90 الكيلو. تجي la valise تاعها هكا ما شاء الله، حاجة شابه الله يبارك. voilà منه سجادة كبيرة. Voilà c'est bon. لا moi je suis juste là.